استعمال مضاد للسعال شيء بيتي من الزعتر. ابتداء نحضر زعتر ناشف، ثم نفرك فركا ناعم، ثم نضع عليه زيت زيتون ونضعه على حمام ساخن، مثلا في وعاء، ونضع تحته شيء من الفوطة أو مثلا قطنية، ونقوم بغليه. أنا هاي الكمية عندي قليلة، لذلك مدته 10 دقائق حتى يصبح لون الزيت أخضر، يأخذ خلاصة الزعتر، ثم نقوم بتصفيته. إذا نقوم بتصفيته على قطعة شاش نظيفة، وخلاصته يعني هذه الخلاصة يصبح لونها كما نرى لونها مخضرة، وخلاصة الزعتر فيها كما نرى. إذن هذا هو الزيت، يؤخذ منه ملعقة صباحا وملعقة مساء بعد للسعال بعد وجبة الطعام، يعني إفطار وبعد العشاء، وهو مضاد للسعال، لكن أكيد لا يغني، هذا مساعد مع الدواء، لا يغني إذا كان السعال حاد عن الدواء والعلاج، هذا العلاج التقليدي يعني.